اهلا ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بالف الف خير. جبت لكم هذه المرة تحلية سهلة كتجي لذيذة وغزاله لعشاق القهوه، كتجي فنه وما غاديش تشبعوا منها. يا سلام، اجيو نشوفوا جميع الوصفة، ولكن قبل ما تنساونيش تابوناو وفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بالجديد، وما تنساوناش وما تبخلوش علينا ب j'aime و commentaire. اجيو نشوفوا جميع الوصفة شنو فيها، ما نطولش عليكم. كناخذوا كاسرونه كنديروا فيها نص لتر ديال الحليب، كنضيفوا جوج معالق كبار ديال النشا، نزيدوا بيضة كاملة، وكنضيفوا السكر. انا درت غير جوج معالق حيت ما كنبغيش الحلاوة، نتوما ضيفوا كثر ديال السكر على حسب الذوق. وكندير واحد sachet ديال flan ديال ال vanille، هنايا درت القهوة معصره، الا ما متوفراش ممكن ديروا غير القهوة سريعة الذوبان. كنبقاو نحركوا كلشي حتى كيتجانس مع بعضياتو. انا زدت هنا النكهة ديال الكابوتشينو، هي ماشي ضرورية، يعني الا ما متوفراش ممكن ما ديروهاش، هي غير كتعزز لنا النكهة، كتجي زوينة ولكن كتبقى ماشي ضرورية. كنديروا كلشي فوق العافية وكنبقاو نحركوا حتى كيعقد الكريم، وكنزولوه من فوق البوطه، كنديروه في شي اناء. كنغطيو على الكريم وكنخليوه حتى كيبرد مزيان، كنغطيو عليه باش ما كيديرش لينا القشرة، ولكن خصو يبقى حتى يبرد مزيان. بالنسبة للكنافه كنديروا مقيله فيها الزبدة وكنزيدوا عليها هذيك الكنافه اللي كتكون مقطعه، وكنبقاو نحركوا فيها حتى كتولي لونها ذهبي، وكنضيفوا لها جوج معالق ديال السكر ثقيل حتى كيذوب لينا داك السكر معها وكنزولوها. صافي كناخذوا اناء كنديروا فيه شونتي، انا درت غير نص خنيشه ديال الشونتي، ما كنديروهاش كاملة، واللي بغى يديرها كاملة يديرها كاملة. درتها مع كاس ديال الحليب اللي يكون بارد، ضروري خصو يكون بارد مزيان. كناخذوا هذيك la crème chantilly اللي ضربنا وكنزيدوها فوق الكريمة اللي صايبنا في الاول، كنخليو واحد شوية لتزيين، كنعاودو نضربوا كلشي حتى كيتجانس مع بعضياتو. صافي وكناخذوا زليفات اولا كويسات باش غادي نبداو نتقدم. فاش غنقدموا كنديروا فيه شوية من الكنافه كتكون كطبقه اولى، ونضيفوا طبقه ثانية ديال الكريم، كنعاودو نديرو طبقه من الكنافه الفوق، كنوزعوها بحال هكا. ودابا غادي نزينوها بهذيك la crème chantilly اللي كنا خلينا. زينتها عاوتاني بالكراميل من الفوق. الزين كيبقى اختياري، كل واحد كيزين بالطريقة اللي عجباتو. الشكل كيجي بحال هكا وكتجي البنه يا سلام. شوفوا لي الطبقات كيجي فن وغزال، ما تشبعوش منه. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس وما تبخلوش علينا ب j'aime و commentaire. وبسلامه الوصفة.